وبعد ذلك أدعو أخي الصديق محمد سعيد الرحمن لإلقاء الخطبة العربية، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي غمر صفوة عباده بلطائف التخصيص طولا وامتنانا، وألف بين قلوبهم فأصبحوا بنعمته إخوانا، ونزع الظل من صدورهم فظلوا في الدنيا أصدقاء وأخدانا، وفي الآخرة رفقاء وخلانا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل والمستمعون الأكارم، ها هي فرصة سارة لي أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول موضوع المرء على دين خليله، فالحمد لله على ذلك. أيها الأحبة، إن هذه الخلة هي مشكلة العصر. لو أقسمت لصدقتموني أنه ما ضل ضال، ولا غوى غاب، ولا زنى زان، ولا سرق سارق، ولا أدمن مدمن، ولا عق عاق، إلا بسبب جليس السوء وصاحب هوى. تجنب قرين السوء واصرم حباله، تجنب قرين السوء واصرم حباله، فإن لم تجد عنه محيسا فداره. واحبب حبيب الصدق واحذر مراءه، واحبب حبيب الصدق واحذر مراءه، تنل منه صفو الود ما لم تماره. عبد الله، قف على نابل السجن، قف على دور الملاحظة، سل ضحايا التفحيط والإدمان، سلهم عن ازيائهم وسجنهم وهلاكهم، سلهم عن جرمهم وظلمهم وذنوبهم. فوالله لتسمعن من تلك القلوب المكلومة والأنفس المجروحة وهي تنطق بلسان جريح من وراء القزبان أن الصديق والقريب والزميل والسائب هو الهاوية والنهاية المؤلمة. هذا هو صديق السوء وجليس المعصية، شر مستطير وبلاء خطير. اختر قرينك واصطفيه تفاخرا، اختر قرينك واصطفيه تفاخرا، إن القرين إلى المقارن ينسب. واحذر مصاحبة اللئيم فإنها تعدي كما يعدي السليم الأجرم. قال أبو الأسود الدولي: ما خلق الله خلقا أضر من صاحب السوء. أخي، إياك ثم إياك أن تستهين بالصاحب والصديق، إياك ثم إياك أن تباطئ برأسك وتصر على صاحب ضره أقرب إليه من نفعه، فإن تأثير الجار لا محالة. فمن رعى الإبل تأثر بأخلاقها وخيلائها، ومن رعى الغنم تأثر بأخلاقها وسلوكها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الفخر والخيلاء في أهل الخيل والإبل، والسكينة في أهل الغنم. وللتأثير مثال آخر في الحديث النبوي عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء كعامل المسك ونافخ الكير، فعامل المسك إما أن يحدي، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا خبيثة. أيها الإخوة، في هذا الزمان كل لسان ناطق: الصديق الصديق، الصاحب الصاحب، ولكن الصاحب صاحب إلى الجنة أو صاحب إلى النار، صاحب إلى النور أو صاحب إلى الظلمة، صاحب إلى البر والصلة أو صاحب إلى العقوق والقطيعة، صاحب إلى العلم أو صاحب إلى الجهل، صاحب إلى النجاة والتحفيظ أو صاحب إلى الزياع والتفحيط. فامكث برهة، فكر لحظة، قف وقفة، تذكر، تأمل، ثم قل لنفسك: من تصاحب، من تجالس، من هو خليلك وصديقك، لأن المرء على دين خليله. فها هو القنة العطاردي وقد حضرته الوفاة، فأوصى ابنه قائلا: يا بني إذا صعبت فاسعد، من إذا خدمته صانك، وإن صعبته زانك، وإن كادت بك مؤونة مالك. يا بني اسعد، من إذا مددت يدك
وإن رأى منك حسنة عدها وإن رأى سيئة صدها. يا بني اسمم إذا سألته أعطاك وإن سكت ابتدعت وإن نزلت بك نازلة واساك. اسمم إذا قلت صدق قولك وإن حاولت أمرا أزرك وإن تنازعتما آخرك. لا تسحب أخ الجهل وإياك وإياه، لا تسحب أخ الجهل وإياك وإياه، فكم من صاحب أرض حليما حين آخاه. يقاس المرء بالمرء إذا ما هو ما شاه، وللقلب على القلب دليل حين يلقاه. وأخيرا ندعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا الجليس الصالح وأن يجعلنا ممن يتبعك ويتبع رسولك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.